بسم الله الرحمن الرحيم. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي، إلى الله حاجتي، وعلي معولي. كلما أمرته ورميت منقضى في ظل الله ويضلل الله لي. أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله، يا الله، بنبوتك يا محمد، بولايتك يا علي، يا علي، يا علي. أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر، أنا من شر أعدائك بريء. الله الصمد، الله الصمد، من عيدك مددي، وعلي معتمدي، وعليك معتمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني، يا أبا الحسنين أدركني، يا سيف الله يدركني، يا باب الله يدركني، يا حجة الله يدركني، يا ولي الله يدركني بحق لطفك الخفي. يا قهار، يا قهار، تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك. يا قهار، يا قاهر العدو، يا والي الولي، يا مظهر العجائب، يا مرتضى، يا مرتضى علي. رميت من بغى علي بسهم الله وسيف الله القاتل. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. أدركني يا غياث المستغيثين، يا دليل المتحيرين، يا أمان الخائفين، يا معين المتوكلين، يا راحم المساكين، يا إله العالمين برحمتك. وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي، إلى الله حاجتي، وعلي معولي. كلما أمرته ورميت منقضى في ظل الله ويضلل الله لي. أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله، يا الله، بنبوتك يا محمد، بولايتك يا علي، يا علي، يا علي. أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر، أنا من شر أعدائك بريء. الله الصمد، الله الصمد، من عيدك مددي، وعلي معتمدي، وعليك معتمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني، يا أبا الحسنين أدركني، يا سيف الله يدركني، يا باب الله يدركني، يا حجة الله يدركني، يا ولي الله يدركني بحق لطفك الخفي. يا قهار، يا قهار، تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك. يا قهار، يا قاهر العدو، يا والي الولي، يا مظهر العجائب، يا مرتضى، يا مرتضى علي. رميت من بغى علي بسهم الله وسيف الله القاتل. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
أدركني يا غياث المستغيثين، يا دليل المتحيرين، يا أمان الخائفين، يا معين المتوكلين، يا راحم المساكين، يا إله العالمين برحمتك. وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي، إلى الله حاجتي، وعلي معولي. كلما أمرته ورميت منقضى في ظل الله ويضلل الله لي. أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله، يا الله بنبوتك يا محمد، بولايتك يا علي يا علي يا علي. أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر، أنا من شر أعدائك بريء. الله الصمد، الله الصمد، من عيدك مددي، وعلي معتمدي، وعليك معتمدي. بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني، يا أبا الحسنين أدركني، يا سيف الله يدركني، يا باب الله يدركني، يا حجة الله يدركني، يا ولي الله يدركني. بحق لطفك الخفي يا قهار، يا قهار. تقهرت بالقهر، والقهر في قهر قهرك يا قهار. يا قاهر العدو، يا والي الولي، يا مظهر العجائب، يا مرتضى، يا مرتضى. علي رميت من بغى علي بسهم الله وسيف الله القاتل. أفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. أدركني يا غياث المستغيثين، يا دليل المتحيرين، يا أمان الخائفين، يا معين المتوكلين، يا راحم المساكين، يا إله العالمين برحمتك. وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين، والحمد لله رب العالمين. ناد عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب. لي إلى الله حاجتي، إلى الله حاجتي، وعلي معولي. كلما أمرته ورميت منقضى في ظل الله ويضلل الله لي. أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله، يا الله بنبوتك يا محمد، بولايتك يا علي يا علي يا علي. أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر، أنا من شر أعدائك بريء. الله الصمد، الله الصمد، من عيدك مددي، وعلي معتمدي، وعليك معتمدي. بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني، يا أبا الحسنين أدركني، يا سيف الله يدركني، يا باب الله يدركني، يا حجة الله يدركني، يا ولي الله يدركني. بحق لطفك الخفي يا قهار، يا قهار. تقهرت بالقهر، والقهر في قهر قهرك يا قهار. يا قاهر العدو، يا والي الولي، يا مظهر العجائب، يا مرتضى، يا مرتضى. علي رميت من بغى علي بسهم الله وسيف الله القاتل. أفوض أمري إلى الله، إن
إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم أدركني يا غياث المستغيثين يا دليل المتحيرين يا أمان الخائفين يا معين المتوكلين يا راحم المساكين يا إله العالمين برحمتك. وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب لي إلى الله حاجتي إلى الله حاجتي وعلي معولي كلما أمرته ورميت منقضى في ظل الله ويظلل الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله يا الله بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء. الله الصمد الله الصمد من عيدك مددي وعلي معتمدي وعليك معتمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا أبا الحسنين أدركني يا سيف الله أدركني يا باب الله يدركني يا حجة الله يدركني يا ولي الله يدركني بحق لطفك الخفي يا قهار يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا قاهر العدو يا والي الولي يا مظهر العجائب يا مرتضى يا مرتضى علي رميت من بغى علي بسهم الله وسيف الله القاتل. أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. أدركني يا غياث المستغيثين يا دليل المتحيرين يا أمان الخائفين يا معين المتوكلين يا راحم المساكين يا إله العالمين برحمتك. وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب لي إلى الله حاجتي إلى الله حاجتي وعلي معولي كلما أمرته ورميت منقضى في ظل الله ويظلل الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله يا الله بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي. الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء. الله الصمد الله الصمد من عيدك مددي وعلي معتمدي وعليك معتمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين. يا أبا الغيث أغثني يا أبا الحسنين أدركني يا سيف الله يدركني يا باب الله يدركني يا حجة الله يدركني يا ولي الله يدركني بحق لطفك الخفي يا قهار يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا قاهر العدو يا والي الولي يا مظهر العجائب يا مرتضى يا مرتضى علي رميت من بغى علي بسهم الله وسيف الله القاتل.
أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم أدركني يا غياث المستغيثين يا دليل المتحيرين يا أمان الخائفين يا معين المتوكلين يا راحم المساكين يا إله العالمين برحمتك وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين. نادى عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب لي إلى الله حاجتي إلى الله حاجتي وعلي معولي كلما أمرته ورميت منقضى في ظل الله ويضلل الله لي أدعوك كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله يا الله بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني بحق لطفك الخفي الله أكبر أنا من شر أعدائك بريء الله الصمد الله صمدي من عيدك مددي وعلي معتمدي وعليك معتمدي بحق إياك نعبد وإياك نستعين يا أبا الغيث أغثني يا أبا الحسنين يدركني يا سيف الله يدركني يا باب الله يدركني يا حجة الله يدركني يا ولي الله يدركني بحق لطفك الخفي يا قهار يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهر قهرك يا قهار يا قاهر العدو يا والي الولي يا مظهر العجائب يا مرتضى يا مرتضى علي رميت من بغى علي بسهم الله وسيف الله القاتل أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم أدركني يا غياث المستغيثين يا دليل المتحيرين يا أمان الخائفين يا معين المتوكلين يا راحم المساكين يا إله العالمين برحمتك وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين.